السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة السيمفوني 5. في الجزء السابق كنا شفنا كيفاش زدنا الأونتيتي ديالنا اللي قلنا هي اللي غادي تمكننا باش نزيدو لا طابل ديالنا داخل هاد لاباز دو دوني اللي سبق وزدنا اللي هي تاسكس. فباش نزيدو بعدا الميغراسيون باش داك الأونتيتي تحول لطابل، فخصنا نزيدو الميغراسيون. باش نزيدوها غادي نكوبيو هاد الكوموند هادي، غادي تجي للسيرفر ديالك هنا وغادي تاكزيكوتيها. فانا راني ديجا اكزيكوتيتها، غادي يعطيك هنايا الساكسيس وغادي يقولك بان الميغراسيون راه كاينه في الدوسي اللي هو ميغراسيون، وهذا هو السميه ديالها. فعندك الفيرسيون هنا التاريخ فوقاش تزادت في 2021 3 13، هاد النهار 13 3، وهذا هي التايم ستامب يعني الوقت فوقاش تزادت. فدابا الا مشينا للدوسي اللي عطانا اللي هو الدوسي اللي فيه المايغريشن، فغادي نشوفو فين هي المايغريشنز. فهما غادي نقلبو، هي هادي هي فارسون، غنكليكي عليها غندخل غادي نلقى هنايا عندي الطابل ديالي. فالطابل الا جيتي للفونكسيون اب فهي اللي فيها الكرياسيون ديال الطابل، فكرييت تيبل تاسك، فهادي اد اس كيو ال يعني لا روكيت اس كيو ال. هنايا فيها لي شون، فعندنا الاي دي انتيجر اوتو انكريمنت بحال الا كتكريي لا طابل ديالك بواحد لا روكيت اس كيو ال. هنا عندنا التايتل فارتشار، فداك الشيء اللي حددنا داخل الاونتيتي هو اللي كاين هنا. فعندنا هنا البادي لونغ تكست نوت نال، وعندنا البرايمري كي كيتزاد اوتوماتيكيا داكشي. وهنايا عندنا في الداون هي الا بغينا نسوبريميو يعني لا طابل ديالنا، فهادي دروب تيبل اللي هي التاسك. فدابا شنو بقى لنا باش نزيدو هاد الطابل هادي ولا هاد الميغراسيون اللي كريينا نزيدوها في لاباز دو دوني ديالنا. فغادي نجيو دابا نيكزيكوتيو هاد الكوموند هادي الثانيه. فالاولى اللي اكزيكوتينا هي هادي، هي بي اش بي بين كونسول ميك مايغريشن. دابا بي اش بي بين كونسول دوكترين مايغريشنز مايغريت باش كنصيفطو الميغراسيون. كنظن بان راه كوبينا، نجيو لهنا وغادي نديرو اونطري. فإلا درنا اونطري هو كيقولك واش غادي تصيفط الميغراسيون للطابل لاباز دوني اللي هي تاسك. غادي نقولولو يس. فإلا درنا يس مايغريتين اب تو كدا، فهي دابا مشات الميغراسيون. فإلا جينا لاباز دو دوني ديالنا اللي هاد التاسكس، فغادي نلقاو جوج لي طابل تزادو. وحده الدوكترين مايغريشن فيرجنز هادي فيها غير لي ميغراسيون اللي مشاو، وهادي الطابل ديالنا اللي هي تاسك. الا جينا ليها غادي نلقاو فيها الاي دي والتايتل والبادي. الستركتور هي داكشي اللي زدنا، الاي دي اوتو انكريمنت والتايتل فارتشار 255، وهذا اللونغ تكست فهو وهذا اوتو انكريمنت. فدابا سيدي فهادي راه شحال وانا كنقلب على هاد اليونيكود هذا، انا عاد شفتو هاد يتا اف ام بي 4 يونيكود سي اي، فهو اللي كتخدم به حتى لارافل. فانا كنت كنقلب عليه واني عاد قشعتو فمده، وانا كنقلب على هاد على هاد الكود، على هاد اليو تي اف هذا، على هاد اليونيكود هذا، فعاد لقيتو فشحال وانا كنقلب عليه. المهم دابا زدنا لا طابل ديالنا، نزيدو فيها شي معلومات، نزيدو فيها دي تاسك اللي هما عشوائيين. قبل ما ندوزو للفورم نشوفو لي فورم ديالنا، فاش نكليكي هنا على الاجوتي وتاجوتا الفورم وناجوتي فيها، فنزيدو بعدا دي معلومات اللي هما عشوائيين. فكاين واحد الحاجه اللي سميتها الفيكتشرز. شنو هاد الفيكتشرز هادو كيديروا؟ هو كنزيدو بهم، كنعمرو بهم لا طابل ديالنا. مثلا الا كانت عندنا واحد الطابل فكنعمروها يعني بدي دوني اللي هما دي دوني فيك عشوائيين. فبلاتي نشوف هنا ما كاينش، هنايا ما كاينش، هنايا لا. فغادي نرجعو للدوكس، حيت حتى داك الفيكتشرز خصنا انستاليو واحد الباكيج. فغادي نجي هنا فليكس، عارفين كاينين الفيكتشرز هنا ما كاينينش هنايا. نشوفو هنا في الداتابيز، نعاودو نرجعو هنا
فيتشين كويري ريليشن شيب مبانوليش هنايا، فغادي نقلبو عليهم هكدا نديرو فيكتشرز، فوالا مكاينش زيرو قاع، فغنشوفو نقلبو عليهم هنا وصافي. معرفتش ياك ما حيدوهم هاد الفيرسيون ولا كيفاش. فيكتشرز، فهنايا هو كاين هنا دوكترين فيكتشرز باندل، هادي الفيرسيون الفيرسيون قديمة، اذا وقيلا حيدوهم هاد الفيرسيون 5 مكانش منخدموش بيهم، الا مكانوش منخدمش بيهم. هنايا دامي داتا فيكتشرز، من فيرسيون هادي فيرسيون 5.2 صافي، فمازالين خدامين به، حيت الا مكانش في 5 منخدموش به، هنا خدامين فيرسيون 5. فقلتلك هادي هي الدامي داتا فيكتشرز instead of using the real data. دابا مثلا قبل ما تدوز البرودكسيون، انت دابا خدام يلا عاد كتصاوب لو سيت ديالك ولا البروجي ديالك، فكتبغي تيستي بمعلومات اللي هي عشوائيه قبل ما تزيد المعلومات الحقيقيه، باش ما تبقاش كتسوبريمي وتموديفي، باش حتى الا موديفيتي تموديفي في معلومات اللي هي عشوائيه. فهذا هو الدور ديال هاد الفيكتشرز. فباش نانستاليوها غادي نكوبيو هاد الكوموند هادي، وغادي نجيو لهنايا وغادي نزيدوها هنا، وغادي نديرو اونطري، وغادي ندير انا بوز على ما تانستالا، حيت كياخد عندي انا شويه ديال الوقت على ما انستاليهم، ونعاودو نرجعو ونكملو. فمن بعد فاش غادي يتزاد الباكيج اللي انستالينا هكذا، فدابا غادي نيكزيكوتيو واحد الكوموند عاوتاني باش نزيدو الفيكتشر ديالنا. فهنايا هي كيما درنا في الانتيتي، غادي نديرو هاد الكوموند هادي بين كونسول ميك فيكتشرز، وغندخلو السميه ديالها. فإلا درنا اونطري هنايا غادي يقولك the class name of the fixture to create، غادي نسميوها task fixture، وغادي نديرو اونطري. فهو قالك بانها تكريات. الا مشينا دابا لواحد الدوسي غادي نلقاو عندنا سميتو فيكتشرز، فهو داتا فيكتشرز. غادي نلقاو عندنا هاد الاب فيكتشر، هادي ديال الكلاس دو باز، وهادي التاسك فيكتشر. لا هادي ماشي الكلاس دو باز، هادي غير اكزومبل كيعطيوهلك هنايا في هاد البرودكت نيو برودكت وماناجر بيرسيست، هادي غير كيعطيوك اكزومبل كتكون بار ديفو. هادي دابا اللي زدنا هنايا تاسك فيكتشر، وكت اكستندز يعني كتيريتي من لا كلاس اللي هي فيكتشر. دابا الا بغينا قلنا نزيدو معلومات عشوائيه، غادي نجيو لهنايا نحيدو هادشي، غادي نخدمو بالبوكل، نقولو فور، غادي نزيدو 10 ديال الاخر نزيدو 10 ديال لي تاسك. فغادي نقولو فور اي ايكالا نديرو لها 1، و اي نقولو اصغر من 10، اصغر من او تساوي 10. وهنايا غادي نديرو اي بلاس بلاس، اي بلاس بلاس، غادي نديرو هكذا. وهنا شنو غادي نديرو؟ غادي نكرييو لوبجي من الانتيتي اللي سبقو زدنا، غنقولو تاسك كيساوي لنا نيو تاسك اللي هي التاسك هادي. وما تنساش تريكوبيريها هنايا الفوق، تقول يوز اب انتيتي تاسك، حيت انا عندي كيدير الاوتو امبورت كيمبورتي اوتوماتيكيا، فنتايا ما عندكش الاوتو امبورت دير يوز اب انتيتي تاسك. من بعد سيدي ملي كريينا لوبجي من لا كلاس ديالنا، حيت الا جيتي لهنا الدوكيومونطاسيون راه كلشي كاين هنا، انا راه ما جبت حتى شي حاجه، ما اخترعتش شي حاجه. هي شتي برودكت كيساوي نيو برودكت، وكنخدمو بداك السيت الفونكسيون سيت اللي قلت لك كنموديفي بها التايتل والديسكريبشن، وهادي هي اللي كنخدمو بها. فغادي نقولو تاسك اللي هي هادي، وغادي نقولو سيت تايتل. فهادي هي الميثود اللي هضرنا، وغنعطي التايتل غنقول مثلا تاسك نمبر
هنايا نمبر وغادي نعطيو معاها واحد العدد اللي غادي يكون مثلا غادي نكونكاتينيوها مع اي، داك العدد اللي غادي يكون في اي. هنايا نديرو واحد دو بوين ونكونكاتينيوها مع اي، وهنايا غادي نديرو عاوتاني تاسك تايتل، ولا نديرو هادي تاسك تايتل، هنا تاسك بادي. فدابا درنا هنا نبدلو نديرو السيت بادي اللي هي الفونكسيون هادي، ومن بعد سيدي غادي نخدمو بهاد الماناجر اللي هو هاد الماناجر هذا اللي هو واحد الاوبجيكت، واحد الكلاس. هاد الكلاس هادي فيها دي ميثود، من بين هاد لي ميثود هادي كاين واحد الميثود سميتها بيرسيست. هاد بيرسيست شنو كدير؟ كتزيد المعلومات في لاطابل ديالنا، وهاد المعلومات اللي غادي نصيفطو هما التاسك ديالنا، هما التاسك اللي كريينا. هاد التاسك هادي اللي تكريات هي اللي غادي تمشي صافي. وهنا كتبقى الماناجر فلاش، هادي هي التالية. هادي برا من البوكل، داخل البوكل كنزيدو كل تاسك. فهنا كنكريو التاسك الاولى كتاخد الرقم ديالها وكتزاد بيرسيست، هي كتزاد في هاد الماناجر. من بعد عاوتاني الثانية الثالثة الرابعة الخامسة الستة السبعة الثامنة التاسعة العشرة. ملي كنساليو من 10 كندوزو لفلاش. فلاش شنو كدير؟ هي كتزيد لنا في لاباز في لاطابل ديالنا اللي هي تاسك. فهمتيني؟ دابا شنو بقالنا؟ بقالنا نيكزيكوتيو هاد الفيكتشر هادي. باش نيكزيكوتيوها خصنا نديرو عاوتاني واحد الكوموند. غادي نجيو لهنايا، هاهي شتيها سميتها PHP beam console doctrine features load. فإلا جينا هزينا هادي من هنايا درنا هكذا كوبي، جينا ماشي هنايا ودرنا هنا ودرنا اونطري. فغادي يقولك عاوتاني نفس الشي كيما درنا قبيله. غيقول لنا غادي يعطينا واحد الميساج غيقولك واش باغي فعلا تصيفط هاد لي دوني. فنعينو على ما يعطينا، حيت انا ملي كصدمري الفرفاره كنعرف ان راه كيكزيكوتي شي حاجه. كيف قلنا كيعطيك الميساج واش انت be careful database tasks will be purged, do you want to continue؟ يعني واش باغي تكمل. نديرو يس. catch code notes be converted to string. فين هادشي؟ task فين هاد task features line 15. كاين شي ايرور في شي حاجه، شي ايرور في شي حاجه، شي ايرور في شي حاجه، شي ايرور. كنظن الايرور عندي هنايا، فهادي خصها تكون داخل الاخر ماشي برا. فهادي هي الايرور فين كاينه. فهاد الاي خصها تكون داخل، ماشي انا درتها برا من درتها من برا. غنعاود عاوتاني نصيفطو مرة اخرى. غنديرو يس. فهي دابا دازت، حيت هداك الايرور كانت هاديك فالاي كانت على برا، نورمالمون خصها تكون لداخل. فإلا جينا درنا دابا هنايا افيشي، فانت كيف كتشوف عندنا تايتل 1 2 3 4 تن بادي 1 2 3 4 تن. فدابا زدنا لي دوني ديالنا اللي قلنا في لاطابل ديالنا عمرناها. في الجزء الجاي غادي نشوفو كيفاش نديرو نريكوبيريو هادشي اللي درنا، نريكوبيريو ونافيشيوه هنايا عوض هادشي اللي عندنا هنايا. فنريكوبيريو من لاباز لو دوني ديالنا. فهادشي اللي كان في هاد الجزء. عجبك هادشي جيم بارطاجي وتابونا في لاشين، وما تبخلش علينا بجيم وبارطاجي، لاننا كنظن باننا نستحق ذلك. فغادي نوقف هنا ونشوفو في الجزء القادم.